بولاية البيض جندت المؤسسة الاستشفائية محمد بوضياف بالبيض كل طواقمها الطبية للتكفل الصحي والنفسي بالمصابين. المتابعة لعبد الوهاب دحماني. لم تتصور السيدة فاطمة أن تجد نفسها بين الناجين من الفيضانات الأخيرة التي اجتاحت ولاية البيض بعد أن حاصرت المياه الجارفة منزلها من كل جهة، وتم إنقاذها وعائلتها التي لم يصب أحد منها بسوء. فاطمة تتلقى كل الرعاية الطبية والنفسية آملة في مستقبل واعد يجمعها وباقي العائلات المنكوبة لتجاوز هذه الأزمة. طلع الماء كاع الفوق واحنا درنا سلو وزدنا طلعنا كاع العلي الفوقاني. هياك عارف نوض تصب ما نحكي لكش الحالة هيا ونسمعوا في الطرطيق الحيطان تحت كنا ذاك نهودو، كنا نرعوا قيدك نهودو، وتشوف البنيان هذا جوارين هذا يهود هذا يهود. ما الحالة اللي تكون فيها في ذيك اللحظة ما تصورهاش، منيش نجم تنعاودها. هيا الحمد لله. احنا دخلت علينا الحمل على الدار، كي دخلت علينا انا خرجت برا، داني الواد جبدني واحد وقاسني الحمايه جابوني لهنا. النهار اللي وصلنا هنايا رانا نحمدوا ربي ونشكروا، قايمين بين التوفات كل قيس الماكله. منذ وقوع الفيضانات استقبلت المؤسسة العمومية الاستشفائية محمد بوضياف 37 متضررا بما فيها عائلات بأكملها، مجندة جميع طواقمها الطبية وتجهيزاتها لإسعاف المرضى وتقديم مختلف الخدمات الطبية اللازمة لهم. كل الطاقم الطبي والشبه الطبي والإداري et de service, tout le monde a participé pour prendre en charge cette catastrophe. حد الآن قاعدين 22 الدواء الحمد لله احنا قايمين رواحنا، الطاقم الطبي قايمين رواحنا. إذن المؤسسة العمومية الاستشفائية بالبيض بجميع مصالحها الطبية على أهبة الاستعداد لتقديم الخدمة الطبية والنفسية للمتضررين من الفيضانات ومساعدتهم على تجاوز هذه الأزمة. كما ورد في